مرحبا يا أصدقاء، معكم باختيار خوشكو، صانع محتوى ومترجم ومعلم لغات. وللي حابب يعرف أنا من وين، أنا من مدينة قامشلو الكردية الواقعة في أقصى شمال شرق سوريا حاليا. أصدقائي، من خلال تجوالي على وسائل التواصل الاجتماعي لاحظت أنه ما في أي حدا كردي بيعلم اللغة الكردية بلهجتها الكرمانجية للأخوة العرب، رغم الطلب المتزايد عليها خاصة في الفترة الأخيرة. فقررت كوني عم بعطي كورسات لغة كردية أني أخلي اللغة الكردية متاحة مجانا لأي شخص عربي حابب يتعلم هاللغة الحلوة. بعتقد أنه حلو كتير كون الكرد والعرب أبناء أمة واحدة أنه نلاقي شخص عربي بيتحدث اللغة الكردية، تماما مثل ما نلاقي كرد بيتحدثوا باللغة العربية. اللغة الكردية اللي هي لغة الصحابي الجليل جابان الكردي، والقائد صلاح الدين الأيوبي، والإمام بديع الزمان سعيد النورسي، والثائر سعيد بيران. أصدقائي، ما بدي أطول عليكم أكثر من هيك، حبيت بهالفيديو أعرفكم على حالي وأخبركم أنه من هلا ورايح رح نتعلم اللغة الكردية سوا خطوة بخطوة من الصفر حتى الإتقان إن شاء الله. بس رجاء ما تنسوا تدعموا الصفحة وتشاركوها مع رفقاتكم، وبكرة إن شاء الله رح نلتقي بأول فيديو تعليمي. دمتم بخير.